السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لا سيونس ديالو إن شاء الله غنشوفو لا سويت ديال لي كوليكسيون. ديجا شفنا لي كوليكسيون نون جينيريك، شفنا لي طابلو ستاتيك. اليوم إن شاء الله غنشوفو لي كوليكسيون جينيريك. دونك غنديرو ليتود ديال كيلكو كلاس. غنبداو إن شاء الله بلا كلاس ليست جينيريك مثال ليست تي، من بعد غنشوفو ديكشنري تي، من بعد غنشوفو سورتد ليست، غنشوفو ستاك والكيو. هاد لي كلاس كاملين ce sont des classes de type collection, mais ils sont génériques. Avant de les utiliser, il faut à l'avance, il faut appeler le namespace en haut du fichier. Donc, using system.collections.generic. Donc, toutes ces classes existent dans le chemin. Donc, là, je suis l'exploitant d'objets. Vous tapez la recherche system.collections.generic. Regardez toutes les classes génériques. Parmi les classes génériques, j'ai choisi les plus utilisées au mois de liste générique. Dictionary, il y a hashtable qui a remplacé. Le hashtable qui est hashtable générique, donc le remplaçant de là, il y a dictionary inférieur T. Sorted list, déjà je suis en générique, moi je suis générique, كذلك stack. Donc la classe générique, لاحظوا معايا بلا انا ركزت عليها. شوفوا معايا عندنا 12 اكسيون غادي نشوفوا. دونك لا لي جينيريك بالنسبه لكم نتوما في بريمير اني هذه هي لا بلوز يوتيليزي. هذه ملي تكون عندكم شي كوليكسيون لو كونتوني ديال لا كوليكسيون كلهم دو ميم تيب غتفكروا فيه. الا كانوا دي تيب ديفيرون فكروا في اري ليست اللي شفنا في الفيديو اللي داز. دونك لاحظتوا معايا في لي زوطر بالنسبه للديكشنري درت غير 5 اكسيون، بالنسبه للسورس ديال 5 اكسيون، ولي زوطر غير 3 دونك بمعنى هادو سون غير بور لا كولتور وصافي، ولكن غتحتاجهم ان شاء الله في دوزيام اني انسي دو سيت. ولكن اللي غنركزوا عليها بزاف هي هاد لو تيب دو كوليكسيون اللي سميتها ليست انفيريور. بيان دونك قبل ما نبدا واحد بتيت انتروداكسيون على لو كور. دونك لو كور كيقول فيه 3 فولي. بريميرمون ياك اون ا في دون لا سيونس بريسيدونت لي كوليكسيون نون جينيريك. شنو شفنا اري ليست، هاش تيبل، سورتر ليست والكيو ستاك. شنو قال لك سي تيب دو كوليكسيون بيف ستوكي تو تيب ديليمون. بمعنى هاد لي كلاس كاع اللي شفنا كلهم لو كونتيني ديالهم يكونوا نيمبورت كيل تيب. سي تقدر تكون لا كاز الاولى فيها اونتي، لا كاز اللي حداها ريال، يقدر شي عنده كاركتير اي انسي دو سويت. دونك تعقلوا بان الا استعملتوا هاد لي تيب هادو عارف راه ملي يكون عندكم في ليكزامان لو كونتوني ديال لا كوليكسيون يكونوا دي تيب ديفيرون عاد تستعملوا هادو. سينو الا كان عندكم لو تيب تو لي كاز ان ميموار دوا افوار لو ميم تيب، وما هاد لي تيب دي كوليكسيون اللي غنشوفوهم حنايا جينيريك. La limitation de ces collections est que lors de la récupération des éléments, vous devez convertir le type de données approprié. C'est le cas. C'est le transipage. Il a pris quelques méthodes de les collections. Une fois qu'elle récupère une valeur, surtout mais qui le paramètre formé de type object, on sait qu'il récupérer soit entier ou la chaîne de caractères ou une classe gars. طبيعة الحال عندنا la classe mère de toutes les classes هي object. On sait le paramètre c'est object. بمعنى la valeur de sortie c'est elle qui impose le type. C'est-à-dire que convertit donc le paramètre اللي هو object si se convertit vers le type ديالك انت soit entier ou la fleur. Donc vous devez, c'est une obligation خصنا نديرو الكاست. بمعنى هاد لي كلاس فيهم moins de performance. C'est-à-dire qu'ils utilisent كتعرفوا لي كاست ديما عندنا perte d'information، وهنا كتكون عندنا لا فيبليس في performance ديال l'application. دونك هنا فاش جا لو رول ديال لي كوليكسيون اللي هما جينيريك بور ريزودر هاد لو بروبليم ديال هاد الكاست اللي كيكون عندنا في هاد الكلاس. دونك كيفاش قالت لا ليميتاسيون هي هنا سي اون فيبليس ديال لي كوليكسيون نون جينيريك، وهنا فاش جاو لي كوليكسيون جينيريك بور ريزودر هاد لو بروبليم. ياك سي فو ديفي كونفيرتير ان بي دو دوني ملي كدير لا كونفيرسيون، سينو راه لو بروغرام ليفرا اون اكسبسيون، راه الا ما درتيش لا كونفيرسيون في هاد لي كلاس راه غيعطيك ايرور. دونك حنا غنديرو لي جينيريك ما غنحتاجوش الكاست. ياك سولا افيكت ايغالمون لي بيرفورمانس دو لابليكاسيون كما فين en raison de boxing et unboxing. كتعرفوا البوكسين c'est une conversion qui est type valeur virtuelle référence, ou l'unboxing le sens contraire. Pour résoudre ce problème, C# inclut les classes de collection générique. Moi de les rajouter dans l'espace de nom, donc dans l'espace de nom du système.connaissance.generic. Elle représente une liste fortement typée. Quand vous regardez les listes génériques, ils sont fortement typés. C'est le type dialogue qui est à l'avance. D'objets accessibles par index. Lorsqu'on veut accéder à les éléments, on peut les accéder à travers les index. Fournir des méthodes de recherche, de tri et de manipulation. Les collections non génériques, ni quand la recherche, c'est-à-dire contents, ni quand le tri, c'est la méthode source, ni quand la manipulation, on va ajouter add range, supprimer, remove, add, insert pour insérer un élément et ainsi de suite. Donc manipuler, faire garder des opérations. هذا الدوزيام.
Le troisième point, les classes اللي غنشوفوا les classes études des classes génériques اللي غنشوفوا قلنا list générique وغنشوفوا dictionary sorted list stack والكي هاد التاي اللي كيكون اونتر هاد اونتر انفيريور و سوبيريور راه كيقصدوا به المعنى ديالها هو التيب ولكن تو تيب يقدر يكون بريميتيف ويقدر يكون كلاس دونك يقدر يكون عندي اون كوليكسيون لو كونتوني ديالها سونتي بريميتيف ويقدر يكون هاد لو تاي يقدر يكون كلاس مثلا بيرسون ولا ستاجير فورماتور اي انسي دونك هادشي اللي كاين في هاد لابارتي لاحظتوا معايا بلا شنو جاب لنا هاد لا جينيريسيتي جات لنا انها جات باش بوغ اوغمونتي لنا لا بيرفورمانس دابليكاسيون سيدير تسيبريمي لنا كاع داك الفينومين ديال الترانسيباج ديال الكاس هذا هو باش تعرفوا ليتي يعني ملي كنقولوا اوغمونتي لا بيرفورمانس داخله فيها لوبتيميزاسيون داخله فيها ريدوير لو طون دو ريبونس دابليكاسيون اي انسي ولو ديفلوبور ديما تبقى عنده هاد لاسوسيي ديال كومون اوغمونتي لا بيرفورمانس ديال لي زابليكاسيون بيان دونك au premier niveau غنشوفوا étude de la classe liste générique donc 1 شنو قال لك 1 déclaration et initial plus l'affichage l'affichage déjà شفنا for et for each انا دابا غير comment déclarer et initialiser donc نحيدوا بعدا الكومونتير دونك لاحظتوا معايا هنا عندي une déclaration لاحظوا معايا كيفاش كنديكلاري une collection générique كنديروا list inférieur string شنو معنى string هو التاي هو داك التاي ماجيسكي بلا لو كونتوني ديال لا كوليكسيون ديالي غيكونوا كولوم دي شين دو كاركتير لاحظتوا معايا هاد السانتاكس خصكم تضبطوه مزيان بلا هادي ديما ديروها في دماغكم بحال كلاس انت كلاس اوبجي ايكال نيو كلاس دونك هادي كلها هي لا كلاس عندك الا قلتي انت بيرسون بي ايكال نيو بيرسون في لي كوليكسيون كنقولوا لي جينيريك هي كلاس نو ايكال هذا راه غير كونستريكتور ها لو تيب ديال لا كوليكسيون دونك شنو قلنا لينيسياليزاسيون هذه سي اون ديكلاراسيون ولكن باش انيسياليزيو ما كنديروش بوين فيرغيل هنا نو كنحلوا لي زاكولات وبيسك عندي سترينغ هنا غندير غير لي شين دو كاركتير دونك على ويسلاوي متصل هما لي شين دو كاركتير غنافيشي لهم ودونك انا درت جوج انواع لي كوليكسيون وحده لو كونتوني ديالها دي كوليكسيون افيشيها و اون اوتر سميتها نون بيس بمعنى غندير انايا غندير اون كوليكسيون تيب ديال لي كاز ميموار سو سون دي بيرسون Donc, puisque la classe personne c'est une classe qui est définie par le développeur, j'ai défini une classe personne. Donc, la classe personne, je définis la déclaration des variables d'instance, avec le nom, l'âge, les propriétés, tu vois, c'est simple, un doré nom, l'âge, les propriétés, les accesseurs, le constructeur, le constructeur paramétré, puis il y a tout ça. Il y a des choses qui sont donc, là, j'ai نستعمل la collection, donc je me définis, le compilateur يقول لي خصك تعرفوا على لا كلاس بيرسون اكسبري ديفينيت لا كلاس بيرسون حطيت فيها غير داك المسائل اللي هي ضروريه لي فاريابل دانستونس لي بروبريتي لي كونستركتور اي لا ميثود تيستين نرجعوا لا كوليكسيون ديالها دونك دابا البيرسون راه ديجا ديفيني انا حطيتها هنا دونك لاحظتوا معايا حتى السانتاكسيون جيت درت واحد المساله في الاول ديكلاريت لا جينيريتيتي باش اي حاجه كتبغي خصك تضبطها درت ليست سترينغ وهنا في الدوزيام درت ان ليست كاسكو سي ان ليست ان ليست سي اون انترفاس بمعنى هاد لا كوليكسيون لي جينيريك هاد لا كوليكسيون جينيريك كتامبليمونتي واحد الانترفاس الا مشيتو ليكسبلاتور دوبجي وغنمشيو نقلبوا على هاد لا كوليكسيون ديالنا تبعوا معايا هنا غنديروا لا ريشيرش سيستم كوليكسيون بوين جينيريك فين عندنا هنا غنطابيو سيستم كوليكسيون بوين جينيريك هو عطاني نيم سبيس دونك نمشيو لا تروازيام فين غتكون ها لا كلاس ها لا ليست جينيريك ديالنا الا قلبنا على لي زانترفاس بلا هاد لو تيب دو كوليكسيون لي جينيريك كتامبليمونتي كاع لي زانترفاس سيتادير كاع لي مونبر اللي كاينين في هاد لا كلاس هادشي اللي كتشوفوا هنا هاد لي مونبر هادو راه كلهم ديال هاد لي زانترفاس الا شديتو هاد لي مونبر كاملين ديال لا كوليكسيون زعما هاد كونت وكاباسيتي وتو سترينغ وهاد لي ميثود كاملين انسيرت كاع هاد لي مونبر منين جايبينهم راه هاد اللي قلبتو هاد الانترفاس اي ليست غتلقى لاحظوا معايا راه انسيرت شي منين جايبها راه غاتامبليمونتي هاد اي ليست لاندكسور كذا الريموف اتها منين جابتها بطبيعه الحال حنا ما قلناش غير اي ليست راه ممكن انها كتامبليمونتي حتى هادو اي كوليكشن اي اسوسيشن بمعنى غير سانتاكسيكمون بلا هادي ملي كتامبليمونتي هادي بمعنى هادي بحال كلاس مير ديال هادي كلاس ديالي كتولي هادي كلاس مير بويسك هادي غاتامبليمونتي لي ميثود ديالك دونك هادي هي كلاس مير وهاديك اذا بحال شي بوليمورفيزم اذا انت هنايا الا شفتوها انا اكسبري كنديرها لكم
باش الا شفتوها في شي انونسي ما تدوقكمش. بمعنى في الديكلاراسيون ديال لا كوليكسيون ممكن ندير ليست ديريكتومون، وبيان لاحظوا معايا ممكن ندير ان ليست، ولكن ما هنا انا نخلي لا ليست حيت هذا راه كونستريكتور. علاش؟ حيت البوليمورفيز كنكتبوا عندي الحق نكتب كلاس مير اوبجي ايكال نيو كلاس ديريفي الا ما كانش بوليمورفيز. اما الا كنت غنستعمل البوليمورفيز كنديروا كلاس مير اوبجي ايكال نيو كلاس ديريفي. دونك الا شفتوا هادي وهاد ليكريتور راه كوريكت، سينو حيد هاد اي وغتولي ليست عندك هي راه بحال. دونك اتونسيون ماشي ديروا لي هنا نيو اي ليست، نو ايرور فاتال. نو لو كونستريكتور ديما كيبقى هو نيو ليست، غير هاد لو ديبي ديال الديكلاراسيون هو اللي مختلف. سوا درتو ليست ولا اي ليست راه بحال. هذا غير كوم انفورماسيون مزيان حتى شفتوها في شي انونسي ما تخلوش. علاش؟ حنا حيت هنايا غيكون البوليمورفيزم داروا لا نوسيون ديال كلاس مير اوبجي ايكال نيو كلاس ديال تو سامبل. دونك شنو درت؟ صايت انايا لا بريمير كوليكسيون شنو درت فيها؟ درت فيها لو تيب سترينغ. والدوزيام كوليكسيون لا كوليكسيون نون بيس شنو درت فيها؟ درت فيها دي زوبجي دو تيب ريفيرونس هما دي بيرسون. وغنافيشي ملي غنافيشي نون بيس لاحظوا معايا منين درت عقلتوا على فار في هذه الحاله كيس كي كونتيان فار. درت فار فال ان نو لا كوليكسيون ديالي في هذه الحالات فار راه هو لو تيب راه بحال كتبتي سترينغ، راه تقدر تحيد فار ودير سترينغ على كوليكسيون. دونك فار في هذه الحاله il contient لو تيب سترينغ. اما في الدوزيام كا راه ملي غنافيشي غنكتب السانتاكس بحال فور ايتش فار فال ان نون بيس. لا كوليكسيون تبدلات، هو كاش كيدير الكومبيلاتور كيمشي لا كوليكسيون وكيشوف هادشي اللي داير نتايا اونتر انفيريور و سيبيريور. دونك فار راه هي بيرسون، سواء تكتب بيرسون او تكتب فار راه بحال. اذا فار في الاول راه سترينغ وفار في هذه الحاله الثانيه راه بيرسون. تبعوا معايا اون اكزيكيت لو بروغرام وشوفوا معايا شنو وقع. فيزي ستوديو في لا بريمير اكزيكيسيون ديما كيتعطل. ها لا كوليكسيون نون ديالي الاولى شيا فيها هادو، ولا دوزيام كوليكسيون ديالي ها هما. عندي لي لا كوليكسيون هنا لو كونتوني لاحظوا معايا هنا كاين لي بيرسون. بيان هذا ديكلاراسيون اي انيسياليزاسيون دون كوليكسيون سا مارش. دونك هذه ما عندناش مشكل فيها. دونك هذه سي بروميير. دونك نمشيو نحيدو لي كومونتير سلاش لي كومونتير ديالنا. هنا كنعرفوا كيفاش غنديكلاريو انيسياليزيو. دابا قال لك اجوتي ان اليمون بار اليمون. ملي كيقول لكم اليمون بار اليمون زعما غنزيدو واحد بواحد زعما كاز بار كاز دون لا كوليكسيون. دونك شنو غنديرو هنايا سي لا ميثود ار. ديجا شفناها في لا كوليكسيون ديال الريليس. ملي كنزيدو اليمون كنديرو اد، ملي كنزيد ان لونسوم دياليمون كنديرو اد رينج. دونك هذه تولي ضابطينها. عندي لا كوليكسيون لاحظ هنا درت غير ديكلاراسيون سي با انيسياليزاسيون. il faut bien distinguer entre déclarer et déclaration avec initialisation. هنا جو ديكلار لا كوليكسيون في الاول راه الي فيد. دونك هنا شنو درت؟ جو في اجوتي انا كندير الغومبليساج. جو غومبلي لا كومونتير هنا سي ان غومبليساج. remplissage. Je remplis la collection. Donc je remplis باش بلا ميثود ا. عندي لا بريمير كاس غتكون فيها هي غندير فيها لوبجي الاول بيرسون بي. لاحظوا معايا شنو درت هنا؟ جي اجوتي دي بيرسون دو فاسون انونيم. لا كاس الاولى فيها نيو بيرسون، لا كاس الثانيه فيها نيو بيرسون سلاوي اي انسي دو سويت. دونك هاد الطريقه ديال اجوتي شنو درت؟ درت لاجو ديريكتومون ديال دي زوبجي دو تيب ريفيرونس ولكن دو فاسون انونيم. ولكن انا ديجا لا كلاس بيرسون ديجا عندي مديفيني. ممكن نسهل عليكم الامور نديكلاري بشويه يعني نجي ندير بيرسون نسميه بي 1 ايكال نيو بيرسون. نيو بيرسون وغندير هنا اونتر نيو بيرسون كاع نحيدو هاد نيو بيرسون غنهزوها غير اونلاين. دونك نيو بيرسون هو بي. هذا هو نيو بيرسون غنديرو هنايا سيتادير من هنا حتى نيو بيرسون. كونترول اكس كونترول بوان فيرغول. شحال عندي بيرسون 4. دونك جو كوبي هادشي 4. كونترول سي كونتري كونترول في كونترول في اي كونترول في. دونك هنايا سي بي 2 زعما دوزيام بيرسون. انا غير كنسمي دابا وليت كنسمي لي زوبجي. قبيله كنت خدمت انونيم، لا دابا غنخدم دو فاسون نومي. جو نوم لي زوبجي ديالي. الاول سميتو بي 1 الثاني بي 2 بي 3 بي 4. دونك هاد ليكريتير شويه الي سهل. بمعنى غنجي نهز هذا وغندير كونترول اكس وغنحطو سلاوي والثاني كونترول سي
CTRL V. Le dernier, c'est l'Amrani. CTRL C. CTRL V. مرة بما هنا غنجي ونحيدو. دونك شنو غيولي عندي؟ اد كوا هنا غنجي ندير غير بي ان. شا نو اد بي ان غنجي نحيد هنا. هذا الدوزيام اش غيكون؟ سي الدوزيام بيرسون. هنا شنو عندي؟ جو في اجوتي لو تروازيام بيرسون بي 3. وهنا سي لو كاتريام بيرسون سي بي 4. هما لي 4 بيرسون. دونك لاحظتوا معايا دابا انا جي عمرت جو في درت الغومبليساج ديال لا كوليكسيون ديالي ولكن دو فاسون نوميناتيف سيتي نوميت لي زوبجي بي 1 بي 2 بي 3 اي بي. وغنافيشي l'affichage فور. لاحظتوا معايا هنا فار il contient دابا فار il contient le type quoi le type personne. ها هي فين كاينه في لا كوليكسيون هي ونافيش on exécute. هاي لا كوليكسيون ديال شنو ها لي تو تيب بريفيرونس ça marche. Vas-y. Donc, j'ai ajouté ces deux. Donc là, vous pouvez ajouter élément par élément, c'est la méthode add. Add élément par élément. Donc, pas de problème. D'abord, nous allons voir comment ajouter un ensemble d'éléments. Déjà, une fois que vous avez add, ce qu'on peut faire, c'est add. Ajouter une collection dans une autre. Ajoute un ensemble d'éléments dans une collection. Et de commentaires. La collection Lula fait des noms du type string. On va créer une autre collection. On va être vide. Le nom 2 a dit nom 1, nom 2, il est vide. Donc, on dit le nom de la deuxième collection, point, la méthode mise add range. Je vous mets add range, on dit une collection déjà en paramètre. On dit la première collection est déjà initialisée. On a affiché le nom 2. Donc, nom 2 va être affiché au lieu de les chaînes de caractères. Donc, la méthode c'est add range. On doit نحتاجوهم بزاف l'événementiel on peut faire add, on peut faire add range. Il est que تزيد حاجه بحاجه. C'est add, il est que ajouter un ensemble d'éléments, on dit add range. On exécute. On va ajouter la deuxième collection ديال nom 2 ولا فيهم le contenu ديال la collection nom 1. Bien. هذه سي add range. لاحظتوا معايا غير كنعاود راه شنو كاين شنو قلنا شنو ضافت لينا هاد لا جينيريسيتي هو الكاست. لاحظوا معايا دابا ملي غنزل على لي زاكسيون ما غتلقاوش الكاست في خطره. ما غنستعملش كاع الكاست. نابا بزاف لينسيرسيون في هذاك الشيء كاع اللي استعملنا في لي كوليكسيون جينيريك ودرنا الكاست. هنا ما غنحتاجوش الكاست. هذا الشيء اللي هذا هو الجديد اللي كاين. هما راه كيتشابهوا. وعاد الفرق بين هاد لي تيب دي كوليكسيون هو لو كونتوني ديال الكوليكسيون كلهم يكونوا دو ميم تيب. الاخرين كيكون دي تيب ديفيرون. هذا هو الريجيم يشلو. دابا كومون اكسيدي او زيليمون دو لا كوليكسيون. باش ناكسيدي غنستعملوا الاندكس. الاندكس سيتادير عندي واحد الطابلو ها هو غادي نافيشي افون وانا غندير لا موديفيكاسيون سيتادير جو في اكسيدي درت انت اليم انت ليست كندير لا كوليكسيون اونت كروشي 1 فين هو الكروشي دونك الزيرو هو الفان هذا غنكرازي شنو كانت فيه غادي انا غير افيشي غيقول لي لو دوزيام اليمون حيت هذا الاندكس 2 لو دوزيام اليمون هو الفان سي سامبل بحال لي طابلو ستاتيك تو سامبل dans les collections ممكن نستعملوا لي زاندكس سيتادير 0 1 2 3 سيتادير هما لي اون افيشي هذه سي سامبل ما غاديش كتعرفوا تتعاملوا مع لي طابلو ما غتلقاوش مشكل. ها لا كوليكسيون ديال 1 دابا لا كوليكسيون فيها غير لي زونتي ا بوزيسيون 0 ولا بوزيسيون 1 لو دوزيام اليمون هذا هو الدوزيام هو 20 دو لا ليست اي 20 ساهله دوز حاجه اللي بسيطه جو باس سلاش ايطوال سلاش ايطوال دونك لاكسي او زيليمون با دو بروبليم. شنو قال لك هنا لو نومبر ديليمون حتى هذه عاوتاني غير باش نعطيكم ديك القضيه باش نلصقوا في الراس بلي ملي كنتعاملوا مع لي كوليكسيون راه كنستعمل اون اوتر بروبريتي ماشي لانت غنستعملوا اون اوتر بروبريتي سميتها كارت. دونك ها لا كوليكسيون ديالي عندي 4 لي زيليمون غادي نافيشي 4 لي زيليمون ونقول انايا اون فاريابل نومبر اليمون هي لا كوليكسيون بوان كانت. الا شفتوا لا سينياتور ديال لا بروبريتي لاحظوا معايا في لا سينياتور ديالها نخرج وندخل هيا شوفوا لو تيب دو روتور سي انت كترد لينا انونتي وهي سي اون بروبرتي اون ليكتور سول زعما هاد لا بروبرتي كونت ما عندناش الحق نديروا لها لا موديفيكاسيون. Tu peux pas faire int list.count égale 20 non erreur fatale. دونك عندك الحق تدير غير لا كونسلطاسيون. دونك جو كونسي كاين غير جيت ما كاينش سيت نريكيبيري لا فالور في هاد الفاريبل افيشيها. دونك غتقول لي il y a 4 le nombre d'éléments de la liste est 4 هادشي اللي غيوقع. J'exécute
moi, la collection d'Eli, le nombre d'éléments de la liste est 4. Donc, on passe. Je commente les choses. Slash étoile. Ici. Donc, cinquième point, on passe le 6. Insérer des éléments. Il y a la force de l'insertion. Les tableaux statiques, on ne peut pas insérer des éléments à l'intérieur du tableau. Donc, la force des collections, c'est-à-dire qu'il nous permet d'insérer des éléments à l'intérieur du tableau. Soit au milieu, soit entre le début et la fin. Donc, il y a la force de la zone. Donc, on décrit et le commentaire. On choisit l'exemple. On a l'élément 10, 20, 30. J'affiche la collection avant. On va dire la collection et liste après insertion. Fin de insérer. Là, on dit le 1, là, on a la méthode de la sinusite. Le premier paramètre formel, c'est index. Ou le deuxième, ou l'élément à insérer. Donc, on a la position 1. Position 1, c'est la position 0. Donc, la position 1, donc, il va afficher. Mais on va 10, 11, 20, 30. C'est-à-dire insérer l'élément dans la partie. Donc, la méthode dit qu'il y a deux paramètres. Atteignez la position, atteignez l'élément à insérer. Il y a la méthode insert. On exécute. À la collection avant l'insertion, à la collection après l'insertion. Mais si la position 1, on va dire la position 1. À l'élément 11, bien. Donc l'insertion, slash étoile, slash. C'est l'action numéro 6. Deuxième, supprimer des éléments de la collection. Déjà, je fais les collections non génériques. Dis-moi qu'il y a un remove, on remove at. Il y a un remove lorsqu'on veut supprimer l'élément. On remove at lorsqu'on veut supprimer l'élément, mais connaissant sa position. Donc, il y a un remove avec le paramètre de l'élément, les petits supprimés. On remove at, qui est la position de l'élément, les petits supprimés. À la collection avant la suppression. Après la suppression, on va dire remove. Int list remove, c'est-à-dire je vais supprimer l'élément 10. Ou list pour remove at, ou list.count.0. Très bien. D'abord, nous avons la dernière case de la collection. Il y a la position. Il y a la collection .count.0. Il faut bien distinguer entre le nombre d'éléments et la position de la dernière case. La dernière case, il y a toujours, c'est la dimension -1. Donc, on a accéder. Je veux supprimer le dernier élément. Alors, ou la collection .count -1. Donc, c'est le dernier élément. Mais maintenant, on a déjà طير 10. إذا أنا ملي غنافيشي لا كوليكسيون ديالي في الأول جو سيبريم 10 وفي التالي قلت له سيري لو ديرني غتسيبريمي 4. إذا لا كوليكسيون غيبقاو فيها غير لي دو زيليمون. يلا اون اكزيكيت. ها لا كوليكسيون في الأول سيبريميت 10 ستارت من بعد سيبريميت لو ديرني 40. دونك لا كوليكسيون فينال ابري لا سيبريسيون ولات فيها 20. حنا ها كنجيستيفي كنفاليديو هاد لي ميثود وصافي. Donc la suppression, les adapter. Remove at. Supprimer une place d'éléments. Parfois, on veut supprimer l'intervalle des valeurs. Donc, l'intervalle, parce que le début, ce qu'il a fait. Tu dis, atteignez la position de l'île, ou vous dites, quel élément vous supprimer. Donc, à la collection avant la suppression, j'affiche la collection avant. On va mettre la méthode, remove range, atteignez l'intervalle. Donc, بدأ لي بلا بوزيسيون 1 وسيبريمي لي نو نومبر ديليمون. هذا سي لو نو نومبر ديليمون الكاونت دو زيليمون. سيبريمي دو زيليمون ا بارتير دو لا بوزيسيون 1. دونك يمشي هنايا لا بوزيسيون 1 فين هذا هو 0 1. اش غيسيبريمي دو زيليمون غيسيبريمي هاد لي دو زيليمون. اذا لا كوليكسيون فين اش غيبقى غتولي 10 و 40. ريموف الرينج اون دونك غتبقى 10 و 40 اون ها لا كوليكسيون انيسيال ملي استعملت الريموف شنو بقات ليا 10 و 40. دونك الرينج طيرت جوج. شنو طيرت ال 20. هذه هي الرينج. الرينج هو واحد الانترفال ديال من طيرت دو فالور 20. هذه هي لا فورس ديال لي كوليكسيون. هادشي راه ما يمكنش نديروه بلي طابلو ستاتيك امبوسيبل. خصكم تعرفوا ملي يكون عندكم بحال هكا بوزيت اوبليجي تستعملوا لي كوليكسيون. مزيان. هذه لاكسيون نيميرو. Rechercher l'existence d'un élément, c'est simple. Rechercher, c'est est-ce qu'un élément, est-ce que la collection contient un élément. Donc le verbe contenir, c'est-à-dire contents, l'anglais. Donc on a le commentaire. On a le commentaire. Je l'ai dit, la collection هي. بطبيعة الحال هاد contents أن ديما هي la réponse est-ce que la valeur de 100 existe dans la collection. La réponse في نظركم شنو غتكون؟
لا ريبونس غتكون وي ولا نو. انا بلا ما نشوف لا سيناتور غتكون بولي باين حيت هي كانت هذا هو السؤال كطرح اسكو ليليمون 200 ابارتين ا لا كوليكسيون او نو. لا ريبونس غتكون وي ولا ولا نو. دونك بطبيعه الحال خصك توجد انت اون فاريابل بي غتكون كومباتيبل مع لو تيب دو روتور ديال هاد لا ميثود. هاد لو تيب دو روتور ديالها سي بولي شفتوا. دونك غندير بول بي وغنجي هنا ندير اف بي. راه ملي كنكتب اف بي راه هنا بحال نجي نعاود نذكركم بحال كتبت اف بي هنايا ملي درت بي راه ايكيفالون ايغال سوبيريور بحال كتبت بي ايغال تو بحال دونك هادي ديجا شفناها حتى في السي كاينه في لي لونغاج بزاف. دونك نكتبوا غير اف بي لا فاريابل راه بحال كتبتي واش بي ايغال ترو. اذا الا كان ترو بين 200 ابارتيان غيافيشي لي هاد الميساج سينو غيافيشي لي هاد الميساج 200 انا ما عنديش هنا. دونك بطبيعه الحال غيافيشي لي هاد الميساج ليليمون 200 نيكزيست با دون لا كوليكسيون. مارش. دونك هادشي اللي غنكزيكيتيو هادشي اللي غيكون. غنمشيو لهنا لا كوليكسيون انيسيال ديالي واش 200 كاينه هنا نو 200 نيكزيست با دون لا كوليكسيون. الا مشيت شونجيت 200 بار 20 نحيدو هنايا ونديرو غير 20 غنمشيو على 20. Est-ce que 20 il appartient? Oui, 20 il existe. Donc la réponse est oui. L'élément 20, là, l'élément 20 existe dans la collection. Donc c'est là. Donc نيت كنكون شي ميثود ان شاء الله مازال نعطيكم واحد بتي بروجي في التالي جامعين غنبقى نقول لكم دي ميثود هذه سميتها اجوتي هذه سميتها سيبريمي هذه غتكون سميتها شيرشي او ريشيرشي. ملي كنت عطيتكم لا ميثود فيها ريشيرشي ولو تيب دو روتور يكون بوليان فكروا في داخل لو كور ديال لا ميثود غتستعملوا هاد لا ميثود كونتكست. فوا تريتورني هادشي اللي كاين فيه سلاش ايطوال سلاش. Donc l'action numéro 1 شحال باقي supprimer tous les éléments de la collection. سهله ديال سيبريسيون كيقول فيدي لا كوليكسيون. في ليفينمونسيال تكون شي بوطونه فيها فيدي فيدي تو فيدي كاع داكشي اللي عندك في لا كوليكسيون. بطبيعه الحال سي لا ميثود كلير. لا ميثود كلير هي افاسي كاع داك لو كونتون. لا كوليكسيون ديالي avant la suppression une fois supprimé نعيط لا ميثود كلير سهله سون بارامتر كتسيبريمي كلشي وغتافيشيو لا كوليكسيون الاول. دونك هادي سي سهل. حنايا لا كوليكسيون ديالي افون لا سوبريسيون هما لي زينو اون فوا درت لا كوليكسيون شنو وقع لا كوليكسيون هي خاويه ولات في هي سيبريمات كامل. دونك لا ميثود سميتها كلير مزيان هي لي سهل مزيان. دونك نمشيو هنا سلاش. دونك لاكسيون نيميرو 10 شنو باقي لينا تريي اون كوليكسيون افيك تي. دونك هنا تبعوا معايا شي شويه غادي نشرح شي امور مهمه غنشوفوها لقدام ولكن نهضر عليها حتى ماشي مشكل. عندي هنايا دابا هنا بغينا نشوفوا لي تري. قال لك هنا لو تري انا الطابلو اول حاجه في ليكزامان ملي يعطيكم لو تري ديما شوفوا كاسكون فو تري. في هذا لو كان اللي عندي جو في تري لي شين دو كاركتر. انا كاتب لكم هنايا كوم رومارك شونجي انت بار سترينغ بمعنى هنايا في الاول غنخدم انايا شنو درت انا غندير هنايا انت غنشونجي انت غنديرو انت ديزونت انت سيتادير هنا نديرو مثلا نديرو دي فالور شويه 40 هنا نديرو 10 هنا مثلا 30 مثلا هنا ديال انا دوزون فيهم لو ديزورد باش غنتريو من بعد. دونك هنا لا كوليكسيون ديالي شنو هو التيب ديالها سيت بمعنى فار دابا il contient لو تيب لو تيب انت ياك. دونك هنايا بين لا كوليكسيون ملي كنقولوا انت راه سي ان تيب بريميتيف حيت هذا لو تيب سترينغ سي اون فالور دو تيب ريفيرونس. قالوا هذا سي ان تيب شويه بارتيكولي. الفريم وورك كيتعامل معاه هو سي اون فالور دو تيب ريفيرونس ولكن كيمانيبيلي كوم اون فالور دو تيب فالور. لاحظوا معايا ملي غنستعمل السورت لاحظوا معايا دابا انا غنافيشي هنا افون لو تري اون فوا افيشيت لي دونك ابخي لو تري غنعيط لا ميثود سورت. شوفوا لا ميثود سورت ها السنتاكس ديالها كندير لا كوليكسيون بار سورت. فين شفنا السورت؟ شفناها في لي طابلو ستاتيك ولكن هذاك السورت اللي في لي طابلو ستاتيك راه ماشي هي السورت هذه اللي غنستعملوا في لي كوليكسيون. الا لاحظتوا معايا الاخرى شنو كنا كنديروا في السنتاك كنا كنديروا الراي بوان سورت وكنا كندوزوا الطابلو دايز اون بارامتر بمعنى السورت في لي طابلو ستاتيك سي اون ميثود ستاتيك سي اون ميثود دو كلاس. اما في لي كوليكسيون نو سي اون ميثود دانستانس كندير لا كوليكسيون بور لا ميثود. لاحظوا معايا لي بارونتيز خاويين انا جو سورت جو تري كوا جو تري لا كوليكسيون. اذا ها لا كوليكسيون هو لوبجي بوان سورت. هذا اول اختيار. ثانيا هاد السورت ديما ملي تبغي تري لي كوليكسيون قول انا جو تري كوا في هذه الحاله جو في تري دي زونتي دي تيب بريميتيف با بروبليم. احنا اون فا فير ليكزيكسيون ما يوقع حتى مشكل. هي الاول ها الطابلو ديالي افون ملي درت لا كوليكسيون ابخي لو عيط للسورت ها هو التري مشى نوت كرواسون 10 20 30 مزيان.
ندوزو دابا نشونجيو يوليو نرجعوهم دي تيب سترينغ. دي تيب سترينغ نجي هنا دوبل كود وهنا دوبل كود وهنا دوبل كود وهنا دوبل كود ونجي هنا نشونجي هذا لو تيب سترينغ. دابا لو كونتوني د لا كوليكسيون ديالي تيب سترينغ. مزيان غنديرو هنايا مثلا بي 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 وهنا نديرو دي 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 وهنا نديرو ا ا ا وهنا شنو بقات لينا سي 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 انا درت بالعاني لو ديزور هذا. دونك لو كونتوني د لا كوليكسيون سترينغ. دونك بويسك عندي فار دابا فار اي كونتي لو تيب سترينغ. لاحظ معايا ملي غنتري غيتري ها لا كوليكسيون ديالي افون لو تري ها لا كوليكسيون ديالي ابخي لو تري. لاحظتوها كيتريو اون يوتيزون لوغد ليكسيكوغرافيك داكشي اللي شفنا في لونغاز سي. دونك لونغاز سي كيشد كاركتير بار كاركتير وقلنا لوغد ليكسيكوغرافيك شنو كاين لا شين فيد هي الاولى كيتبعوها لي ليتر ماجيسكيل من احتى زائد ماجيسكيل ها لي ليتر مينيسكيل هاد لي ديجيت ديسيمال من 0 حتى 9 عقلك وهادشي اللي كيدير حتى السي. ولكن لاحظوا معايا هنا انا جيت تريت ولو تيب سترينغ سي اون فاريابل دو تيب ريفرونس. لا هو تعامل معها بحال بريميتيف وتريا دونك صورت خدامه سا مارش مزيان. احنا ترينا دازت مزيان. دابا شوف معايا الكومونتير. دونك انا رجعت لابارتي كومونتير سالينا معها وهي وغندوزو هادي سالينا غنمشي للدوزيام تري هذا سالينا 11 مشات. دابا تري اون كوليكسيون حتى شويه ديفيرون بمعنى غنحيد الكومونتير ونشرح لكم شنو هو. وهنا تبعوا معايا اللابطوب. انا هنايا كيسكو لاحظوا معايا شنو درت. لا كوليكسيون ديالي لو كونتوني ديالها سي اون كلاس. لا كلاس عرفوا لي كلاس بيرسون سي اون كلاس لا فاريابل ديالها سي اون فاريابل دو تيب بريفيرونس. مني غادي نافيشي لو طابلو ديالي افون لو تري منين نبغي نابليكي سورت هو سطر لي عليها اون غوش قال لي ايرور il faut زعما خصك شنو دير il faut implémenter une interface prédéfinie سميتها اي كومبارابل او اي كومباري دون لا كلاس فين دون لا كلاس بيرسون. خصك تمشي لهاد لا كلاس بيرسون وتجي لهنايا ودير دو بوين. انا غادي نديرو غتبان لكم اي كومبارابل اي كومبارابل. بغيتو الجينيريك بغيتو نون جينيريك هادو كاملين. انا غادي ناجل هاد لابارتي هادي ما غنشرحهاش اليوم. علاش؟ حيت مازال ما قريناش لي زانترفاس. دونك كومون امبليمونتي لي زانترفاس غادي ندير فيديو اخر خاص غير لي زانترفاس. اخر في ليكزومبل دابليكاسيون غنشرح هاد لابارتي كومون تري اون كوليكسيون لي تيب ديالها غيكون اون كلاس. وداك الساعه غادي امبليمونتيو هاد الانترفاس ونكونوا ديجا فاهمين كيفاش نتعاملوا مع لي زانترفاس وغتفهموا صا مارش. دونك حنا غنخليو هادشي تيل كيلي وغنأجلو هاد لابارتي غنخليوها هاي كومون. دونك شنو علاش سطر لينا اون روج؟ ان خصنا نامبريمون اون اوتر انترفاس سا مارش. وهادشي اللي كاين. دونك هادي غتبقى اون ستاند باي عقلوا عليها كومون تري اون كوليكسيون لي تيب ديالها غيكون فيها بيرسون سا مارش. دونك نردوها كومونتير ها هي بحال هكا تسالوها لي في الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نشرحها. دونك هذه هي تريي اون كوليكسيون افيك تي هي تيب دو ريفيرونس سيتادير كلاس. هذه غتبقى ستاند سني. دوك لا كلاس لاحظتوا معايا لا كلاس ليست جينيريك حنا ساليناهم. اوكي دونك انايا دابا حاليا ساليت من هاد لابارتي. دونك انا غادي نحبس لو فيديو اليوم حيت ما عندي وصلت لا ليميت ديال السوغار. غادي ندير ان اوتر فيديو باش نكمل لابارتي الثانيه. غتبقى لنا سورتد ليست جينيريك وستاك والكيو هادو هما اللي شفنا. دونك شفنا حنا دابا لا كلاس ليست ياك غتبقى لنا سورتد. شنو اخر فينا هي الديكشنري. الديكشنري فين هي؟ كاينه ستاك وكاينه واحده اخرى سميتها دونك 1 2 3 فين هي 2 غتطرقات ثاني 5 فين هي 2 صافي. دونك انا نشوف شنو واقع هنايا. دونك انا ساليت عند هاد لابارتي دابا انا ساليتها مي غادي نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.